لا لا يا الله. يا حبيبي يا حبيبي مالك هيك بتخبص؟ اشرب خيا. يلا خيا، ما كان عم بعمل لك اياها، ايش طالب انت؟ اسبريسو خيا. بيب بيب بيب، يلا اسبريسو هسه بجهز لك. سكر، بدك سكر؟ كترش خيا. يلا خيا بس خلص. خلص ساعة. يلا سكر بس اطلع لك كباية. يعطيك العافية.